الخير، وأخيرا إجا الصبح. باهي يا جماعة، أنا عندي كارتة تاع بنكة باش نمشي ناخذ شوية فلوس، شوية مي. فما مطعم جديد يا جماعة، فما مطعم جديد حطوه بناوة. واو، خلينا نستكشفوه يا جماعة. واو، شنو هذا؟ شو الكراسي والاسطورة؟ وات؟ وفما دراجة زايدة، وفما ترامبولين، وفما درجيحة. واو به، خلينا نستكشفه من داخل. واو، فما عمال 3 ولا 4 ما نعرفش، ويبيعوا في مأكولات وجازوزات. واو به، توك أنا خليني نمشي لبنكة جديدة اللي بنيوها في نفس اليوم مع ماكدونالدز. يضر يا خاطرني البارح ما ريتش هذيا. به، واو، خلينا نستكشف البنكة الجديدة. واو، لنا نحطوا الفلوس والحاجات هيكم. به، وين ناخذ انا الفلوس؟ مش معقولوا لي انا الفلوس وين ناخذها؟ شنو؟ لينا ناخذ الفلوس. خليني نقول مولاي البنكة يا اخي، الورقة قضية من فلوس. الورقة يساوي كم فلوس؟ به، يا قرويين وشنو تبي؟ يا اخي، الورقة واحدة قد تساوي من فلوس؟ تساوي ستوك إمرالد. ستاك إمرالد. به، خلينا نهبط اللوطة. يضري لنا ناخذ الفلوس. به، خلينا نحط ورقتي. اختفيت فجأة. احنا قاعدين نتطوروا ويضري في المدينة هذي، في القرية هذيك بيت وري مدينة. نتمنى هذا. به، ناخذ ستاك. واو، شو الفلوس قاعدة ترجع من تلقاء نفسها. واو يا جماعة. به، خلينا توكا نمشي باش نفطر شوية. يا قرويين شنو تبي مني؟ جبت معايا ستاك إمرالد، ناخذ بيها شوية لحم بقرة ودجاج. انت تاخذ في الماكلة وبالملابس هذه؟ يمشي علي نمشي. انا فقير، ما يعوني في حد. علي لا احنا منقبلوش عبيد بالملابس هذه البنية والرمادية. احنا نقبلوا العبد بالأذرع الدايموند الإمرالد الجولد. نقبلوش هكاك. هيا طويقة، امشي علينا. علي قلت لك امشي نستدعي بالشرطة. باي. هذا المطعم نطلع باش نتحمص يا جماعة، أنا محموس. باهي، خليني توكا نمشي للدار. يا جماعة، ولا يهر لقيت فكرة. أنا مدامي عندي هذوما، خلينا نعمل نفس الشيء وقت اللي كنت فقير. ذي لازم نحيها باش نبدلها بليفتة أخرى. شو باش نكتب؟ طويقة أحتاج إلى أذرع. باش نكتب أحتاج إلى
إذرع أذرع. وين العاء؟ أذرع. ب إن شاء الله يقبلوها لي الرسالة. ب يا رب إن شاء الله. أما أنا محبوس ياسر، أنا ياسر محبوس. بخليني نقعد شوية بلكشي باش ننسى هذه الحكاية. تصبحون على خير. صباح الخير، أخيرا إجا الصبح. خليني طويق ناخد أذرعي. الكحلة ذي القوية ياسر، أذرعي قوية، أما خلينا ناخد هذوما أذرع آيرون عخاطر كي نلقى واحد يحتاج إلى مساعدة نعطيه هذه الأذرع، نعطيه زيادة جولدن أبل. ناخد طويقة 9 الكارتات متاعي هذي طويقة. خلينا نمشي. حق سمعت خبر، سمعت اليوم بناو محل جديد تاع ماكدونالدز. من هنا يا جماعة أنا الغني، عندي كل شيء، عندي تلفزة، عندي كاميرا. أنا فهمت قصدي. طيب خليني نتفقد الفقير هذي. شنو هذا؟ أحتاج إلى أذرع. خذ هذي الأذرع. نسيت باش نلبس أذرع. وأنا عطيته جولدن أبل خاطرني كاري. طيب خلينا نلبس أذرعي. أنا نسيتها جملة الأذرع هذي. خلينا طويق نمشي البنكة. واسمع زيد الكرة واحدة تساوي ستاك. نحط هذي. اوه شوفوا يا جماعة كيف تختفي بنكة اوتوماتيكية. ناخذ ستاكات، 9 ستاكات ما شاء الله. انا كما نشوفوا يا جماعة انا كبير في السن، هذاك عليه صوتي ولا هكا. والسلامة. عالسلامة. شنو تحب؟ تفضل خذ اللي تحب عليه. أنا طويقة حشتي ناخذ 3 حم بقرة. تفضل خذ اللي تحب عليه. سامحوني يا أخي، الحم بقرة راحت قد يجيو كما تشوف، هما يجيو 16. 3 لحم بقرة يجيو 16. يجيو 16. 16. خذوا 16. وزاد حنشري جازوزة كوكاكولا. ايش هي اللي تحب عليه؟ الجازوزة الواحدة سومها 3 إمرالد. سومها 3 إمرالد. 3. تفضل هاي 3. باهي خذ اللي تحب عليه. خلينا نتوقع ناخد الحم. أنا اخترت 3. توقع خلينا ناخد جازوز. عندهم نوع أبلة، فانتا، بيبسي، كوكاكولا. أنا باش نختار فانتا. فيفا هذي باش نختار فيفا. خلينا توقع نتعشى. أنا باش نتعشى الداخل ولا البرا؟ أنا حنتعشى البرا. حنقرب زادة. عملوا زادة ترامبولين ودرجة زادة عملوها. نافورة محليها النافورة، مطعم خرافي. خلينا نشرب. توك خلينا ناكل. شبعت. خلينا نخلي الباقي داري. خلينا نمشي داري.
ونخلي اللحم هذي لنا. نسيت باش نرجعلهم قارورتهم. أنا نوب، أنا غبي شوية على خاطر مريض بمرض النسوة. مريض خاطرني نحس بروحي دايخ هكاك تركيفي. سامحوني نمشي نرجعلكم قارورتكم. ليه رجع وتنجم حتى تخليها عندك بالحق. أي خليني نخليها عندي. ملا طوك خليني نحط القارورة هذي عندي أنا، نحطها هنا، نرجع فلوسي، نحط فلوسي، رجع فلوسي، رجع فلوسي، رجع فلوسي. طوكا خليني نرتاح شوية. قريت قايلة مش نورمال، شبعت بالنوم ونسيت الموضوع هيك الجملة. طوكا خليني ناخذ فلوسي. وين فلوسي؟ نلقاهم يا جماعة ونرجع لكم. وات فاش يعملوا فلوسي لنا؟ فاش يعملوا في الفرن؟ غريب. كما تشوفوا يا جماعة لقيت فلوسي داخل الفرن. وات هيل. اوكي لحظة خلينا نشوف. عطوني أذرع ولا عطوني أذرع من ايرون وبزايد بالإضافة إلى 54 جولدن أبل. لا يعطيه الصحة يعطيه الصحة. لا مش ننسى هذا معروف أبدا. خلينا نلبس أذرعي كما نشوفهم يا جماعة. إني لبست الأذرع واو وأنا فرحان ياسر. خلينا نمشي. عالسلامة. والسلام مش تحب انتي رجعت مرة أخرى. انتي الفقير كان كلبت أذرع تفضل تحب. أما هذه مرة باش نعطيك مأكولات مجانية خاطرك سخفتني. أما شكون يعطيهم لك الأذرعات؟ نقولك شكون عطاهم لي. أنا يا قروي أنا خذيت صندوق ولافته وكتبت بجنب الصندوق اللي حطيته، كتبت في اللافته هذيك أنا أحتاج إلى أذرع. يا أخي جاني جاري ما نعرفش شكون. يا أخي لقيت أذرع ايرون وبالإضافة لقيت 54 جولدن أبل. لقيت 54 جولدن أبل. خذ هذه الأكلات الكل مجانية على حسابي. بالحق أي يس. أنا باش ناخذ أنا نحب اللحم الأرانب بتموت علي لحم الأرانب. قروي أنا باش ناخذ لحم أرانب. اللي تحب. يس وين لحم الأرانب؟ لحظة وين لحم الأرانب؟ وات وين لحم الأرانب؟ وات يا قروي يا أخي انتم ما تبيعوا في لحم الأرانب. قلت احنا منبيعوش لحم الأرانب. سامحني هذيك اللفته برك نسيت باش نحيها تاع لحم الأرانب. مساش أنا ثاني لحم نحب هو لحم علوش. خذ اللي تحب. يس باش ناخذ تستح وباش ناخذ بيعوا انتوما جازوزة. بيعوا جازوز. باش ناخذ جازوز باش ناخذ كوكا وفيفا وشاسم هذه فانتا. خلينا نمشي. واو مش مصدق نجم نفطر حتى لبرا. واو خلينا نشرب ضم الكل جازوزات الكل. خلينا نشرب هذا. شنو صار؟ شبني اندمجت. يظل المشروب مضر للصحة. أنا ما عادش نشرب.
شبعت توك. خليني توك ندرجح في الترامبولين. وي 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 ودرجيح. شباهو يحلى الدرجيح. ما نعرفش كيف يدرجحوا بيها هيك. المهم انا باش نموت بالفرحة توك. خليني نمشي لداري. اما هذه المرة باش نرقد بالأذرع الجديدة نتاعي. به وتصبحون على خير.